عسلامة. لو كان تقدم نفسك. رفيق النقاز من ذيبة. رفيق النقاز. رفيق النقاز من ذيبة. من ذيبة. انت اصيل تطاوين وساكن في ذيبة. باهي. الطول ما شاء الله معناها قامة معناها فهمت ولا قياسية. قداش طولك؟ 2.10. 2.10 سنتي. ايوه. هذا الشيء هذا من انت صغير ولا معناها فجأة لقيت روحك كبرت شوي ولا من صغير انت شوي شوي بشوي شوي تمارس في رياضة معينة ولا حاجة؟ ها؟ لا لا ما تمارسش معناها حاجة مع لعبت volley شوي ظهروني. لعبت volley شوي ظهروك. لا لاقيش صعوبات في الطول هذا؟ لا. ها؟ لاقي صعوبات. صعوبات في الشباب؟ نحكي. في الملابس. ملابس، صعوبات في الملابس. معناها مش موافق في تطاوين ما تلقاهاش. كيفاش تعمل؟ تمشي تعمل تونس ولا تعمل الفريب ولا؟ لا فريب. ايوه. عندكش معناها تحبش توظف القامة ما شاء الله هذه الطويل معناها في ان شاء الله في حياتك، عندكش رغبة؟ ان شاء الله. تحبش مثلا تسجل معنا في كتاب جينيس الارقام القياسية، عندكش فكرة في الموضوع هذا؟ ان شاء الله بحاول. حاولتش ما ها؟ علاش ما حاولتش؟ الظروف. ها؟ شنو الظروف؟ معناها ما يجيش يكون واسطه في ها في الشيء هذا. بس ان شاء الله بحاول بعد ما ينتشر هذا الحوار هذا بحاول ان شاء الله نعملوا فهمتوا لان انا تو قاعد نتكلم معنا المستمعين قاعد نتكلم ونخزروا لفوق. ان شاء الله. معنا السيد خليكم احنا مثلا باش المتابعين يعرفوا معنا الطول بتاع انت قداش طولك تو؟ طولك متر 82. انت طولك متر 82. معناه والسيد اللي معك معناه 2 متر و10 سم. ما شاء الله معناها رفيق. فهمتني ولا؟ كيفاش علاقة الناس معك؟ لا لا طيب. ها؟ طيب 100 معناها تحس روحك محبوب من الناس. ها؟ من بنزرت للهيبه. من بنزرت للهيبه. صارت بعض الطرايف معناها عندها علاقة بالطول هذا. ها؟ الناس يجيبوا يشوفوني هيك. كيفاش قلت لي الناس كيفاش يشوفوا لك؟ قلت لك الناس يشوفوا لي هيك ويقولوا الطقس شنو؟ الطقس شنو الفوق؟ وجوهم انت، جوهم انت بيقولوا السيد. يا صقع يا سخان. يا صقع. عندكش تحب رسالة تحب توجهها للاهالي تضاوين واللي يتبعوا كل في هذا الشيء هذا؟ ان شاء الله تركح الامور وتبدل العهد الجديد انت تخدم ولا تخدمش؟ بطال معناها انت من الناس اللي ما على جانب قامة الثورة. ها؟ ايش رايك في الثورة؟ الثورة باهية اما يركحوا شوي. ها؟ يركحوا شوي. الجو العام في ذهب شنو تو؟ الجو العام في ذهب شنو؟ انت جاي من ذهب قلت لي في ذهب. الجو العام في ذهب شنو؟ سمعنا بعض الايامات الاخيرة سمعنا امس ولا سمعنا بعض احتجاجات وكذا. يعطيك الصحة. شوي الامور. رجعت تو المياه المجاريه كرهت تمشي وتجي عادي عادي جو. بكل حتى بكل المناسبة نعيشها تو هو فوز النهضة حقت النهضة. اش تقول في الكلام هذا؟ والله انت استبشرت بفوز النهضة ولا ما استبشرتش؟ استبشرت. ها؟ النهضة تبغي النهضة انت؟ ها؟ عادي عادي لما تكلم ما عادش خوف ما عادش. خوف من ربي. خوف من ربي فهمت ولا؟ ان شاء الله تسقم. اش تنتظر من النهضة؟ ان شاء الله تسقم البلاد وكو. اش تنتظر منها تقدم للبلاد وتقدم لك انت بصفة خاصة كبطال معناها عندك خصوصية معناها الطول هذا. يقدموا لنا خدمة و نبغوا البلاد تتطور تطوين الحمد لله. يا سيدي يعطيك الصحة بارك الله فيك. نزيد نصوروا القامة المديده هذه 2 متر و10 تقريبا تاع طول واحد في طويل هيك ولا؟ في طويل ولا في تونس؟ طويل. اذا مش ما طول منك سمعت حاجة طول منك في تونس؟ لا. ها؟ اذا رفيق 2 متر و10 ما شاء الله ربي معك ان شاء الله فهمت ولا تكون سعيد بالطول هذا. بارك الله فيك.